السلام عليكم حبيباتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف ما كتشوفوا البنات، جبنا لكم موديلات غزالين ديال الكسيوات. ما كاينش غير هذا الموديل، كاينين شي ثلاثة الموديلات في هذا la vidéo هذا ومازال كاين الخير، ولكن صورنا لكم حاليا ثلاثة الموديلات اللي ما نذكروش عليهم، وجميع les budgets كاينين وجميع les gammes كاينين. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كاين هاد الكسيوه اللي كيف ما كتشوفوا كتجي دائما تحت شعار لا كريشه لا جنيبات، واخا كتشوفوا هذيك القطعة كاينه تما mais بحال ما كايناش، كيجي يعني كتجي قطعه واحدة كتجي مطلوقه ما كتبينش كريشه كاع. بالنسبة للبنات اللي عندهم la partie ديال الدراع راها كتلبس وفيها مقاسات كبارين البنات. ويا سلام على هذا الموديل، ما نقولش لكم عليه، يعني واخا نعيا نعبر vraiment هذا الموديل هذا خانتو الكاميرا شي حاجة في المباشر اكثر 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 من رائع. هاد الكسيوه البنات فيها لوينات، تقريبا فيها شي خمسة اللوينات اللي فيها حتى واحد الخضيضر. حتى جيت كندير المونتاج دابا نسيت ما صورتوش، ان شاء الله نخلي لكم الصورة ديالو. وتقريبا راه لون ينسيكم في لون، كاع اللوينات ديالها فنين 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 كيحمقوا. وكيف ما قلت لكم راها كتجي طويلة بالنسبة للبنات اللي طوالات وكيبغيو هكا شي حاجة طويلة، راها كتجي طويلة. وكيف ما قلت لكم ثوبها رائع، la coupe رائعه، يعني ما عندي ما نقول ولا غلطه ما شاء الله، صراحة شي حاجة top البنات. والثمن ديالها غادي تبقى لكم غير ب 220 درهم، 220 درهم. وندوزو البنات لهذا الموديل هذا اللي راكم كنتو عارفينه، كان déjà في المحل، حتى هو زويون وتا هو الطول ديالو طويلة، ولكن ماشي بحال يعني الكسوة اللي بينا قبل. هذه كتجي قصيرة شوية، يعني بالنسبة للبنات القصارات غتجيهم هكايا، غتجيهم زعما زوينة، غيجيهم الطول ديالها زويون. وبالنسبة للبنات اللي طوالات وبغاوها راه غادي يلبسوها مع les bottes، غادي تجي مزيانه ضروري، ولا les UGG غادي تجي مزيانه. شفتوا كيفاش كتجي رائعة البنات. حتى هي هاد الموديل هذا البنات دابا راه كان وعاود دخل، هذا فيه ثلاثة تلوينات، غير الموديل اللي كانوا فيه واحد السيور هكا في الجنب، دابا هاد الموديل ما فيهش كيف ما كتشوفوا. وهذا دائما احتفظنا بنفس الثمن اللي هو 180 درهم باش كلشي البنات يعني يستافدوا هكا وياخذوا حويجات اللي بثمن مناسب ويبقاو دائما راقيات مع ايمانور فاشن. وغندوزو للموديل الاكثر اكثر من رائع اللي هو هذا الموديل هذا، كيجي غزال البنات هذا ما شاء الله طول العرض. وبالنسبة لهذا الموديل هذا راه فيه ثلاثة تلوينات غزالين. كاين فيه اول حاجة هو هذا الموف هذا راه موف، والارض ديالو بحال la rose بارد، داكشي علاش هرسناه بهذاك الشال في ال rose. كيجي زويون، كيجيو فيه les poches كبارين وما فيهش البنات القطعة كاع نهائيا. بالنسبة للبنات اللي كيخافوا كاع من هذيك القطعة ياخذوا هذا الموديل هذا راه كيجي زوين. وعاد الاثمنه راه درنا لكم اثمنه جد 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 مناسبه، درنا معكم هرس دق دق في الاثمنه باش كلشي يستافد ويلبس كسيوات، ما يبقاوش حصرية الكسيوات كيتلبسوا غير في الصيف، يتلبسوا حتى في البرد، لان هذا الثوب ديال الكاشمير زويون وسخيخن، يعني كسيوه بحال الا لابسه manteau هي كافيه في هذا الجو هذا. وتا بالنسبة للبنات اللي بغاو يديروا لها la ceinture راه عندها la ceinture ديالها كتجي حتى هي زويونه، ولكن انا كنفضل la ceinture غير تحيد بالنسبة للبنات اللي عندهم كريشه، ومن الاحسن يبقى الموديل هكا مطلوق. راه شفتوا كيفاش في الاول كيجي زويون، كيفاش كان ملبوس في الاول، يعني كيجي رائع زويون ما يحتاجش كاع السميطه، هذيك السميطه ما كاينلاش. وبالنسبة اللي بغات ديرها هكا تلبسها راه غادي تجيها زوينة كيف ما قلت لكم، راه كيجي فيه الطول والعرض والمقاسات حتى ل 50.